السبان هذوما، السبان اللي يسبوا لي يمات. يا خويا les caméras كاينين، شنو وين لحقنا هذايا؟ او قلت لك غير بالسبان، عايشين بالسبان، كاين les caméras يا اخي. صح علي، الستاد كاع يسب. نجيب بشوي. 50,000 60,000 يسبوا. 50 شكون؟ les caméras كي يكونوا يديروا يبداو ب les meneurs، les meneurs معروفين يجيبوهم، تاخذوا قرارات باش تسب هذا يحبس. صح. علاه الاخرين ينجحوا وحنا ما ننجحوش؟ علاش؟ ما كانش من هذه، même 50,000 تسب. قبل 50,000 les caméras محطوطين خويا، كيما راه الفار، الناس في الخدمة تشوف في الاخر تاعهم، les premiers اللي يبداو عجيبهم. ابن عمي c'est ولينا استاد حرموا علينا حياتنا. احنا في ال football، احنا نتنفسوا ال football، لا ما نروحوش للاستاد، c'est grave. 3 days later, 3 weeks later, many months later. اللي صور عبد اللاوي كي كان يهضر، c'est pas l'ENTV. لو كان droit يصور هذا، ما عندوش droit يصور. وراه هنا l'ENTV لازم تتدخل. ما عندوش droit يصور هذا، ما عندوش droit. هنا عبد اللاوي normalement ي dépose plainte، ي dépose plainte. ما عندوش، اي واحد ما عندوش droit يصور.